دجاج على الفحم ويا تمن المندي. هاي الطريقة خرافية، جربوها. عصير ليمون، كاتشب، قشر ليمون بس الأصفر، بصل، فلفل، ثوم، طماطة، دبس الرمان، كمون، ثوم بودرة وبصل بودرة، بابريكا وفلفل أسود وزيت وشوية مي، ونخلطه. نسيت أخلي الملح، وهيج صار عندنا. عندي هنا الدجاجة منظفة ومغسولة. نشرح الصدر من يم الجناح بهذا الشكل، نشرحها كلها ونخلي لها ملح وفلفل أسود. وهسه نروح نشويها. تقدرون تسووها بالفرن، تخلوها على مشبك، بس اني راح اسويها على الفحم. وهسه حتى نسوي تمن المندي راح نجيب تمن محمود، نخلي كمية منه، نغسله شوية. وطبعا شركة محمود مسوي مسابقة على هذا الزيت، بس سووا tag لحسابهم وراح تدخلون بالسحبة. زيت، بصل، نحمسه شوية وشوية ثوم، مجموعة بهارات راح اكتبها جو الفيديو، ونحمسه شوية. وهسه ننزل التمن، نقلبه شوية بالزيت وملح، وننزل المي. هسه نخلي النار على اعلى شيء، بس ينشف المي عندنا نقلبه شوية ونغطيه ونخليه على نار كلش ضعيفة، تقريبا 20 دقيقة الى 18 دقيقة. وهسه نشوي الدجاجة، بس تستوي بشكل كامل نخلي الصوص ونرجعه على النار بس يتحمر الصوص. وهيج صارت عندنا، وهذا التمن هيج صار عندنا.